روح سألهم سألهم الله يبارك لك. مين يا واد اللي خبطك؟ ده انا. ثانية واحدة، ابو نضارة ده نسيبه قطع دماغي. مين اللي خبطك يا واد؟ ده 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 مين اللي ارسل حضرتك وانا هحوقك باذن الله. هركنها لك ركنه حلوه، هركنها لك ركنه كويسه. خلي بالك من العربيه. علينا الاثنين يا باشا، انت تؤمر يا باشا. خد يا ريس. انت طلعتلي منين؟ مين اللي عمل فيك كده؟ ايه ده انت فيك كده فيه؟ يا ساتر يا رب، يا ساتر يا رب. يا جماعه والله ما عملت له حاجه، والله العظيم ما جيت جنبه. يا شيخ اتخي الله، بتحلي بالله العظيم. والله ما جيت جنبه، ده اكيد السايس هو اللي عمل كده. حالي عندكم دم بقى، هو كل من عنده عربيه يعمل في الناس كده؟ الناس ايه حضرتك بس وعملت ايه؟ انت شفتيني بعمل حاجه؟ السايس هو اللي خد العربيه وعمل كده. اسمه ايه حضرتك؟ ما اعرفش اسمه حضرتك السايس، وانا اسال السايس اسمك ايه؟ ايه ده فيه ايه يا عم؟ ايه اللي فيه ايه؟ ايه ده؟ انا شايفك من فوق السطح فوق وانا واقف. شايف ايه بس؟ شايفك وانت جاي ارعن ومسرع ومتهور وبدون اكتراس، ورحت داخل في الواد بيب جايبه على الارض. انت شفتني انا وانا بجيب الواد على الارض؟ شايفك بعيني التنتين دول. والله بوظها، تبصص لك عينك الاتنين دول. تبصص ايه؟ بتكون ايه؟ مش انت اللي عامل كده؟ والله ما انا يا عم، ده السايس الله يخرب بيته. انت بتقول سايس؟ ايوه السايس هو اللي خد مني المفاتيح. امال انا شايفك ازاي وانت بتخبطه؟ والله العظيم ثلاثة ما خبطته ولا جيت جنبه. انت كده هتاخد ثلاث سنين. يا عم ثلاث سنين ايه؟ ابوس ايدك. دول بيمروا هوا. هوا ايه بس؟ بس انت تقول ان انت عملت العمل. يا عم ننقذ الراجل، وهو شاف اللي خبطه اكيد، وهو يقول يا واد تعبان كده. مين يا ابني اللي خبطك؟ قول لهم ابو سيدك مين اللي خبطك؟ ده انا اللي خبطتك؟ حرام عليك يا اخي. هنساله تاني. روح سأله سأله الله يبارك لك. مين يا واد اللي خبطك؟ ده انا. ثانية واحدة، ابو نضارة ده نسيبه قطع دماغي. مين اللي خبطك يا واد؟ ده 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 مين اللي